الله ويلي يابا، با هالبصلاية شلون لاجعة، تشوفوها؟ ويلي، والحموضة ما اسولف لكم عليها. ويلي يابا. يسعد لي مساكم يا احلى متابعين، بنات وشباب، فدوى لقلبكم. اليوم سويت لكم اقوى اكله عراقيه، الدولمه اللي بيها ما لذ وطاب، مجموعة خضار متنوعة ومشكلة وياها اللحم. اي اللحم هذا اللاجع اللي يحبه قلبك. نبلش بيه، شو تقولون؟ بسم الله. ويلي ويلي يابا، الحموضة اللي بيه شلون نكهات كلها نازلة على اللحم. بي من تبدي؟ بالبصل لو بالبيتنجان؟ هاك هذا وحش الطاوة، فدوى العين شلون صاير يلمع. هاك باوع باوع، انزلي، ليش عيب؟ انزلي. اي هي طبعا لازقة هنا. لا باوع، هاي العصبة. ايه فدوى قلبك. منو هذا؟ ليدي. اي عافية عافية بالداعمين والداعمات. نقص شوية من الخبز هذا العراقي الأصلي. اي بعد زو، باوع باوع. عافية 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 فدوى قلبك. هار لك عيني، شنو هاي قلبي؟ فدوى قلبك. اوكي هسه نبلش ندخل على الخط السريع. آكم شوفوا لي هذا ورق العنب، باعوا اللي انا سويته بيدي، باعوا باعوا. آكم الا اسوي سياج. اوكي لحظة بس، خلي هذا دقلي رباط. آكم يلا، مو عبالك هذا جاهز، راح تقول لي مستحيل انت وسام اللي لفيتهن. اوكي حتى اصغر من اصابع العروس، لان هالايام اصابع العروس صارت متان. اوكي هي هي شنو؟ ويلي يابا اختنقت. شوفوا لي هاي القطعة، باوع، مو عبالك جاهزة؟ اوكي راح تقول وين من البداية والنهاية؟ ايش قدو تباوع، حتى اصغر من اصبعي، صابع الببو. هاي عارة بعدها تتهور بالإضافة للكوسة. اوكي حتى تبلش. طعم غير شكل. اي ولك. شوفوا لي هالقطعة، باوع باوع باوع. إذا ما تصير هيج عزيزي المتابع فأنت طبختك نص ردن. اي تسوي باع هالخبز المشبع، باوع باوع باوع. تفرج عزيزي، هاي المشبع بالدولمة. جيب وصلة، باوع صار شقرة شقرة. شلون الشقرة؟ فدوى العين هالشقرة مرغوبة بكل بلد، الشقرة سودة بوجهي. هاك تتفلش ولي. هذا حارة، هاي حارة، بعد حارة يا أبي. الشحم كله لاجع. ادري بيكم تحبون الدولمة. باعوا اكو بيهم يسويها شط، يسويها تشريب. باوع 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 شلون تتفلش، تتفلس مو تتفلش. هاك اكو بيهم يسويها تشريب، تلعب الروح. هاك هاك باوع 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 البخار، هاك باوع المستخبي. هاك تريد لك وحدة مكسورة، هاي كله. اي باوع هاي سباعية جاية، اي جاية من وقت. اكو وحدة قالت هذا الأخضر ما يستوي بسهولة، ما من كنت أطبخ بيه على البث. قالت ما يصير، لازم تسلقيه، ما يصير عزيزي. دول عينك وين هي موجودة؟ هي أنا ترى ما أقدر أستهزئ بيش، موجودة على عيني وراسي. بس انت قلتي لازم تسلقي اكثر من مرة، يمكن مرتين. اي، فانا من هذا حتى تعرفين، يعني انا مو قاعد استهزئ بيك، انت اخت عزيزة وصديقة والكل احترمكم، بس يجوز انت حتى تاخذين نظرة عن الاكل يجوز انت تسلقيه. اي باعي عزيزتي، هو ينسلق ويصير لك تحفة، يصير ترف مثل عيونك الحلوة. لا لا، بالبخار كله ينصهر. هاك اللحم هذا جد قاسي، طبعا انا خليته بدون سلق. هذا اللحم يصفط بشعب الجدرية بدون سلق. اي مو كل واحد هذا. اي عافية، هذا اصبر نوخرها. اي اهم شي الخوف طيره من بالك، اذا خفت باي شغله راح تخرب عندك، خذها من عندي. اي شغله تخاف من عندها راح تخرب، سواء بالسياقه اذا خفت راح تندعم، اذا انت بامتحان وخفت راح ترسب. يخلي قلبك فد نوم وانت راح تنجح. اي انا مو سويت هاي وقاعد انطيكم مواعظ، لا، بكل الشغلات الحمد لله انا متقنهن. فدوى عينك، نور عيونك الحلوة. اخي بربك القطعة البيضة اللي ملفوفة بورق لهانة، وين صايرة هاي؟ هاي ما عندي اني ورق لهانة، بس بصل هذا. اي هاي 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 هاك اعزائي، شوفوا لي هاي اللقمة، هاي يسموها اللقمة القاضية. باعوا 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 شلون لاسعة، وهاي من حتى تشوفوها. اللي يحب الدولمة هاك. هي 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 باوع. ويلي، هاك هاك هاك، باوع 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 باوع. طبعا هذا هاي الصينية، مستحيل راح تقول لي هاي صغيرة. هاي الصينية عبارة عن يمكن مال 5 اشخاص واكثر. هاك باوع المدفون، باوع باوع، خل اطلع لك هذا. هاي قلت لكم القموع، حتى القموع مال البيتنجان حطيتهن. تلقى الحموضة والنكهة كلها بهذا. هذا شنو عيب؟ اي بالوردة مالتها. وين الاخ؟ من يحب الضلوع؟ يسمع الضلوع هسه يقول لك انت هاي مال السلق. واو، هاي الدايبات خليتهم بالاخير. حتى الجلد انزعه. شفت لحمة هنا، سوي خبزة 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 من هنا. ويلي هاي اللاجة، باع باع باع. شوف حط لحمة لحمة. بصلاية الأخضر، بس خلي أشرب شوية بيبسي، أريد أبرد. لا عزيزتي مو صفرة، فدوى لقلبك. هاتي شوفي هيج، هاك هاك، اذا مو احمر من خدك هذا الحلو الترف، اي ارجعها للجدر. هاك بعد حمار، اي ولين الاضاءة هنا تبين هيج. هاي بصل، فلفل حار، شنو بعد؟ شو خلي؟ البطيطة، البوتيتة. باوع البوتيتة شلون دايبة. هاك شوية بوتيتة هنا. انا اشوفكم من هنا مغارة علي بابا. ما تحتاج ليمون. اللي هنا عند المنظر بقى شلون صارت، تغير شكلها. لا صارت هنا، اي هنا احلى. نعم. الله يساعدك وحش، اليوم تعب. اي على قلبك. ساعة ونص على النار. هسه بس خل اخلص هاي ولا عينها. 8:45. هاي الكوسة. عرقانة من الحر بدول عينها. باوع شلون دايبة. هي دولمة عراقية، هو لازم شلون يعني واحد يذب عصا. اي وين اللحم؟ خلاص، هاي هاي هاي، هاك هاك عزيزي، هذا اللحم الدايب. هاك باوع. اي هاي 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 ما ردت.